أفضل العلاجات المنزلية للإنفلونزا: شاي الليمون بالثوم والعسل. يعتبر الثوم أحد المكونات الرئيسية في العلاجات المنزلية للإنفلونزا، فإن هذا المكون له خصائص مناعية تساعد في تحسين الاستجابة ضد الفيروسات. في هذه الحالة يتم دمجه مع العسل والليمون، وهما مكونان يوفران العناصر الغذائية التي تقوي أيضا جهاز المناعة. وقد استخدم العسل على وجه الخصوص كعامل مساعد ضد أعراض مثل السعال وتهيج الجهاز التنفسي، فهل تجرؤ على تجربته؟ تابع معنا. المكونات: 3 فصوص ثوم، نصف ليمونة، ملعقة كبيرة من العسل، وكوب من الماء. طريقة التحضير: للبدء اسحق فصوص الثوم وضعها في إناء من الماء، اتركه يغلي لمدة 5 دقائق، ثم أضف الليمون. قم بتصفية المشروب وأضف إليه العسل. تناول كوبا واحدا يوميا لمدة 3 أسابيع. أتمنى أن يكون قد أعجبكم الموضوع. أراكم في الفيديو التالي. إلى ذلك الحين دمتم في رعاية الله. إلى اللقاء.